السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، في حلقة جديدة، في دالة جديدة إن شاء الله. تنشكركم على كاع لي ميساج اللي وصلونا لحد الساعة. كما قلت لكم من قبل، حنا معكم إن شاء الله. تشوفوا هاد المحنة هادي غير بقاو في ديوركم عافاكم وقراو بريباريو شي شوية إن شاء الله، هادشي كامل غيفوت. ديجا كنت حطيت دالة في ليكسبونونسيال، دالة أخرى آخر دالة حطيتها في الآلام فيها 5 بارتي. حاليا غنحط دالة أخرى فيها الآن ليكسبونونسيال، يكونوا فيها 3 بارتي إن شاء الله، 3 دو فيديو. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، ومرحبا باي كيسيون بغيتوها. الداله جي دو اكس عطاونا الجزء الاول كالعاده، بداو اللي تحطوا لنا في الوطني فيهم جوج اجزاء. الجزء الاول فيه عطاونا الداله جي دو اكس هي اكس اكسبو اكس ناقص اكسبو اكس زائد واحد. اول سؤال قال لك نحسبوا الليميت بلوس لانفيني ديال جي دو اكس، سيتادير ليميت اكس تون فير بلوس لانفيني ديال اكس اكسبو اكس ناقص اكسبو اكس زائد واحد. الوغ نشوفو كل حاجه شحال تعطيني. اكس بلوس لانفيني بلوس لانفيني، اكسبو اكس بلوس لانفيني حتى هي بلوس لانفيني، يعني البرودوي ديالهم يعطيني بلوس لانفيني. ليكسبو بلوس لانفيني مع الموان تعطيني موان لانفيني. الوغ سيت اون فورم انديتيرميني. وفي الفيديو الاولى ديال الفونكسيون اللي فاتت واللي قبل ركزت بزاف على لي فورم ديتيرميني و انديتيرميني، الاشكال محدده وغير محدده، خصني ضروري نكون عارفهم. دونك هنا عندي المشكل اونتر هاد لي دو تيرم هاد جوج الحدود. دونك انا اش غندير؟ غنعمل بالاكسبو اكس، الاكسبو اكس عامل لي اكس ناقص واحد زائد واحد. دونك كنشوف شحال تعطيني كل وحده على حده. هذا حدوديه بولينوم برمي اكبر اس بلوس انفيني، هذه قاعده ليميت اوزيال بلوس انفيني، يعني كل شيء يعطيني بلوس انفيني. ما نساوش الجوستيفيكاسيون، لان ليميت اكس تنفير بلوس انفيني ديال اكسبو اكس تساوي بلوس انفيني، و ليميت اكس يساوي بلوس انفيني ديال اكس موان زاد تساوي بلوس انفيني. الوغ لو برودوي ديالهم بلوس انفيني ديال اكس موان زاد فوا ليكسبو اكس تساوي بلوس انفيني. وهنا تنكون جوستيفييت لا ريبونس ديالي. دونك ليميت بلوس انفيني ديال اف دي اكس تساوي بلوس انفيني. بقى نمشيو نشوفو ليميت في موان انفيني. ليميت اكس يؤول لموان انفيني ديال جي دو اكس، اللي هي ليميت اكس يؤول لموان انفيني ديال اش؟ ديال اكس اكسبو اكس ناقص اكسبو اكس زائد واحد. واخا اكس اكسبو اكس في موان انفيني زيرو، ليميت اوزيال قاعدة اكسبو اكس بلوس انفيني زيرو، دونك غيبقى ليا كلشي واحد. منساوش التعليل ديالنا، لأن ليميت اكس يؤول لموان انفيني ديال اكس اكسبو اكس تعطيني زيرو، و ليميت اكس يؤول لموان انفيني ديال اكسبو اكس تا هو تعطيني زيرو. إذا ليميت اكس يؤول بلوس انفيني لو موان انفيني ديال اف دو اكس ولا جي دو اكس تساوي قلنا واحد. هنا نكونو جاوبنا على السؤال الاولاني اللي كان ساهل، اللي خصني نكون عارف القواعد ديالي. جوج الف قال لك احسب جي بريم ثم عطيه تغيرات جدول التغيرات. دونك ما مين يكون اكس ينتمي لار جي بريم دو اكس، دونك هو الاشتقاق ديال اكس اكسبو اكس ناقص اكسبو اكس زائد واحد. هنا غنحتاج جداء دالتين، عندي واحد جداء دالتين يو فوا في اللي هو يو بريم في بلوس في بريم في. الوغ جي بريم دو اكس شحال غتساوي؟ هنا هي اكس بريم اكسبو اكس بلوس اكسبو اكس بريم فوا اكس. الشقاق ديال اكسبو اكس هو اكسبو اكس ديال واحد زيرو. الوغ شحال تعطيني جي بريم دو اكس؟ جي بريم دو اكس تعطي الشقاق د اكس هو واحد، واحد في اكسبو اكس هي اكسبو اكس زائد الشقاق د اكسبو اكس هو اكسبو اكس مضروبة في اكس اكسبو اكس ناقص اكسبو اكس. مشات ليا هادي مع هادي، دونك جي بريم دو اكس غتعطيني هي اكس اكسبو اكس، وهذا هو المشتقة ديالي. حنا شنو هو لوبجيكتيف علاش نحسبو لا ديريفي لا فونكسيون ديريفي المشتقة ديالنا؟ باش نلقاو التغيرات ديالنا لا فارياسيون ديال لا فونكسيون. دونك شنو عندنا عفاكم هنا؟ عندنا جي بريم دو اكس تتساوي اكس اكسبو اكس. الاكسبو اكس دونك لدينا اكسبو اكس تنعرفو عليه ديما موجب، اذا اشارة جي بريم هي اشارة اكس، يعني لو سين ديال جي بريم ديبون بلو سين ديال اكس.
و إكس معروف في آر. إكس عندنا في آر عنده جوج الحلول إشارات. دونك جدول التغيرات ديالي يكون سامبل. إكس تتنعدم في الزيرو حدودية من الدرجة الأولى. هادي جي بريم دو إكس وهادي جي دو إكس. لا هنا إشارة أ هنا عكس إشارة أ. دونك الدالة التناقصية تزايدية بلوس لانفيني بلوس لانفيني ليميت مول لانفيني واحد. كلشي مازال قدامنا. الجي ديال صفر نحسبوها هي صفر إكس بوت صفر ناقص إكس بوت صفر زائد واحد اللي غتعطيني زيرو حتى هي. وهنا نكونو كملنا السؤال الثاني. تنظنش مفيش شي حاجة اللي صعيبة. جوج ألف. بالنسبة لجوج باء، جوج باء كنا كاينين دو ميثود ياك. إلا عقلتو عفاكم شرحت في الجزء في الدوال اللي فاتو كيفاش نلقاو إشارة ديال الدالة كيما كان النوع ديالها. إشارة ديال أي دالة بغيت نجبدها نجبدها من جدول التغيرات ديالي من التغيرات ديالها. دونك غنشوف الدالة فين تتحرك. عندي في هذا المجال هذا عندي تغير واحد هابطة تناقصية هابطة من واحد لصفر يعني تتسارى بين الأعداد الموجبة يعني موجبة. من زيرو لبلوس لانفيني تا هو تتسارى في الأعداد الموجبة يعني الدالة ديالي موجبة. يعني أن الجي دو إكس تتسارى في القيم الموجبة يعني الدالة غتكون موجبة. ولكن كيفاش غنبين؟ كاين دو ميثود. كاين الميثود الأولى هي الجي تقبل قيمة قصوى قيمة دنيا عفاكم مطلقة يعني valeur minimale absolue ما يكون إكس ينتمي لآخ. valeur minimale قيمة قصوى عفاكم قيمة دنيا مطلقة. قيمة دنيا هي أصغر قيمة توصل الدالة يعني الدالة تبقى هابطة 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 توصل لأصغر قيمة تطلع يعني أصغر قيمة يعني الدالة ديالي غتكون كبر من ديك أصغر قيمة يعني جي دو إكس كبر من جي ديال صفر. دونك جي دو إكس كبر أو يساوي صفر. وهذه ما تنصحش بها دائما. انا عفاكم تنصح بها الداله اللي فهم معايا في الدوال الاخرين الداله سيرتو الداله اللي قبل شرحت القضيه مزيان. انا باش نقول عليها قيمه قصوى ولا قيمه دنيا خص قيمه دنيا لا فالور مينيمال تكون موجبه والفالور ماكسيمال قيمه قصوى خصها تكون سالبه باش نقدر نخدم بها ونخدم بهذه الطريقه هذه. الميثود الثانيه هي شنو؟ الميثود الثانيه اللي سهله وسهله بزاف اللي خصنا نتعودوا عليها. الميثود الثانيه هي انني عندي جوج المجالات غناخذ داك كل مجال على حده صافي. كل مجال غناخذو على حده. ناخذ المجال الاولاني ما يكون اكس ينتمي للمجال مول انفيني زيرو حيت عندي جوج تغيرات اكس صغر من زيرو جي ديكروسون في داك الانترفال تناقصيه. الا كانت تناقصيه غيتقلب ليا الراس. دونك جي دو اكس غتولي كبر من جي ديال صفر والجي ديال صفر حسبناها لقينا تساوي صفر. دونك هي جي دو اكس كبر من صفر. شو المجال الاخر اللي هو زيرو بلس انفيني اكس كبر من صفر جي تزايدي ندخل جي دو اكس هنا. دونك جي دو اكس غيبقى الرمز كما هو ماشي بحال كانت تناقصيه تيتقلب الرمز. دونك جي دو اكس كبر من صفر يعني لقيناها موجبه في مجال زيرو واحد لقيناها موجبه في مجال انفيني زيرو يعني ما يكون اكس ينتمي لآر جي دو اكس غادي تكون موجبة. وهنا تنكونو سالينا الجزء الاول. واللي خدم معايا الثلاثه لي فونكسيون اللي حطيت مؤخرا هاد الثالثه هادي غيعرف ان هاد الجزء الاول غير تيتعاون وخصو شويه ديال الخدمه ونفهموا القضيه ديالنا ان شاء الله. ندوزو للجزء الثاني. الجزء الثاني اش يقول لنا؟ عطاونا الدالة في الجزء الثاني اف دو اكس كالعادة دائما في الوطنية هكا الأغلبية ديال الدول تيتحطو فيهم جوج أجزاء. الجزء الأول غالبا تنجبدو منو الإشارة ديال الدالة والجزء الثاني هو الدالة فين تيكون عليها الخدمة ديالنا. دونك السؤال واحد ألف قالك احسب الليميت في مول انفينيت اف دو اكس والليميت في بلوس انفينيت اف دو اكس. دونك الليميت في مول انفيني ديال اف دو اكس هي ليميت اكس تنفير مول انفيني ديال اكس موان دو اكس بو اكس زائد اكس باقي جوج. واخا شنو دقة دقة هادي حدودية مول انفيني اكس بو اكس في مول انفيني سي زيرو هادي مول انفيني ولكن زيرو في الانفيني فورما ديتيرميني. هنا خصني نرد البال فورما ديتيرميني
دائما نحاول ندير الاكس عفاكم اللي يخدم اللي تبع معايا في الفيديوهات الاخرين. دائما ندير الاكس ديال الاكسبريسيون ديال التعبير ديال الكتابه ديال الداله ديالي كانت معمله، نحاول ندير الاكس ديالها هو انني نشر اكس بو اكس ناقص جوج اكس بو اكس زائد اكس ناقص جوج، ونعوضو دابا نشوفو شنو يعطينا على جبل هذا زيرو. قاعده اكس بو اكس زيرو، هادي غتبقى مول لانفيني، يعني كلشي غيعطيني مول لانفيني. ما نساوش الجوستيفيكاسيون، لان ليميت اكس يؤول مول لانفيني ديال اكس بو اكس تساوي زيرو، والليميت اكس يؤول مول لانفيني ديال جوج اكس بو اكس تساوي زيرو. دونك هنا غنكونو لقينا ان الليميت في مول لانفيني ديال اف دو اكس تتساوي مول لانفيني. هذا بالنسبه لليميت في مول لانفيني. بالنسبه لليميت في بلوس لانفيني نشوفو الليميت في بلوس لانفيني شنو غتعطينا. ليميت اكس يؤول بلوس لانفيني ديال اف دو اكس اللي هي الليميت يؤول بلوس لانفيني ديال اكس ناقص جوج اكس بو اكس زائد اكس ناقص جوج. غنشوفو هاد الليميت هادي عفاكم شحال تساوي. هادي تساوي بلوس لانفيني، الاكس بو اكس تا هو بلوس لانفيني، هادي بولينوم بلوس لانفيني، يعني الليميت كامله ليميت في بلوس لانفيني كامله تعطيني بلوس لانفيني. ما عندناش المشكل، ما عندناش فورم غير محدد، شكل غير محدد. نديرو التعليل عفاكم. التعليل شي حاجه اللي مهمه بزاف. ها هي المساحه ديالي الصغيره. نتمنى تكونوا تتبريباريو شي شويه في الدار. واخا نعرف بعض التلاميذ تتواصل معاهم تيفيقوا 12 وحده، سي تري بيان. تيسحب لهم حنا في الراحه في العطله، ما غيندمو في الاخر على هادشي هذا ان شاء الله. بلوس لانفيني الوقت راه من ذهب. دونك ديرو جوستيفيكاسيون ديال بلوس لانفيني، ليميت بلوس لانفيني ديال اكس بو اكس حتى هي بلوس لانفيني، والليميت اكس طونفير بلوس لانفيني ديال اكس موان دو اكس بو اكس تساوي بلوس لانفيني. وهادي هي الجوستيفيكاسيون. في الاخر لقينا ليميت اكس طونفير بلوس لانفيني ديال اف دو اكس تساوي بلوس لانفيني. نمشيو للسؤال الباء. جوج الف جوج واحد، هذا السؤال واحد نيشان عفوا. نمشيو دابا لجوج الف. جوج الف بين ليميت بلوس لانفيني. دونك ليميت بلوس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس. تعاملوا معنا في السؤال قال لك يمكن كتابه اف دو اكس على اكس على داك الشكل عفاكم، متفقين؟ دونك غادي حنا نشوفوا هذا الشكل هذا منين جابو. سهله، ما فيهاش شي حاجه اللي بسيطه. نقدروا تخدموا بها ديريكتومون، يعني بلا ما نخربق لكم راسكم. خدموها ديريكتومون بها، يعني عطاوها ليا نستعملها، سهلوا عليا الامور. وهكا ولاو تيحطوا في الوطنيات، ولاو تيتعاملوا مع التلاميذ. عارف الله تيقول لك غير جاوبني. نشوفوا كل حاجه شنو تعطيني. هذه تعطيني جوج على بلوس لانفيني، جوج على بلوس لانفيني زيرو. هذه اكس بو اكس بلوس لانفيني بلوس لانفيني، غتبقى بلوس لانفيني في واحد هي بلوس لانفيني. اهم حاجه عندي انا دائما هو الجوستيفيكاسيون، التعليل. لان ليميت اكس طونفير بلوس لانفيني ديال اكس تساوي بلوس لانفيني، ولكن ليميت اكس طونفير بلوس لانفيني ديال دو سور اكس كيف زعما ليميت اكس طونفير بلوس لانفيني واحد ناقص جوج على اكس تساوي واحد، والليميت اكس طونفير بلوس لانفيني ديال اكس بو اكس تساوي بلوس لانفيني. ومن هون نجاوبو على الليميت بلوس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس. نلقاوها تساوي كما قلنا بلوس لانفيني. استنتج ان المنحنى يقبل الفرش الجامع، ماشي مشكل. دونك ملي نفورو على نهائيه برونش انفيني تيقول لك الا حسبتي اف دو اكس على اكس عطاتك لانفيني، دونك سي اف يقبل فرع الشل الجامع تجاه محور رتيب بجوار بلوس لانفيني. سي اف ادمي une branche parabolique, sa direction, l'axe OX, OY désordonné, au voisinage de
بلس لانفيني. نمشيو لجوج باء نشوفو شنو جوج باء شنو قالو لنا. جوج باء نحسبو الليميت بلس الموان انفيني، نحسبو الليميت في الموان انفيني ديال اف دو اكس ناقص اكس موان دو. دونك الليميت اكس طون فيغ الموان انفيني هي اكس موان دو فوا ليكسبو اكس بلس اكس موان دو موان اكس موان دو. جونطا غنختزل هادي بهادي تبقى لي ليميت اكس طون فيغ الموان انفيني ديال اكس موان دو اكسبو اكس. هنا خصني نشرح هي ليميت اكس طون فيغ الموان انفيني ديال اكس اكسبو اكس موان دو اكسبو اكس. وهادي كل وحده فيهم تعطيني زيرو حيت ليميت يوزيال. اذا في الاخر ليميت اكس يؤول للموان انفيني ديال اف دو اكس ناقص اكس موان دو عطاني زيرو. وهادي عندنا في الفروع اللانهائيه ملي نحسبو الليميت اف دو اكس موان ا اكس بلس بي واحد فوق لانفيني، يعني سي اف يقبل مقارب مائل معادلة إكغيك تساوي إكس ناقص جوج بجوار موان انفيني. سي اف ادمي ناسامبتوط اوبليك دو ليكواسيون إكغيك إيكال إكس موان دو بجوار موان انفيني. وهنا نكونو سالينا هاد الجزء هذا لهاد الفيديو هادي. هنا في السؤال الثاني نمشيو للسؤال الثالث ولا الجوج جيم والسؤال الثالث والرابع ونكونوا انتهينا من هاد الداله هادي. داله اللي بسيطه اللي ضابط القواعد ديالو وعارف الامور لونشينمون ديال لي فونكسيون كيفاش يمشي وما يلقاش المشكل. مرحبا بكم مره اخرى في اي فيديو في اي كاستيون بغيتوها صيفطوا علينا على الراس والعين. حنا هنا باش نعاونكم في هاد لا بيريود هادي ان شاء الله. ان شاء الله في راسكم ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.